واحدة من أكثر الرايات التي شاركت في تشييع آلاف الشهداء خلال القرنين العشرين والحادي والعشرين. إنه العلم الفلسطيني الذي استخدمه الفلسطينيون منذ النصف الأول من القرن العشرين للتعبير عن طموحهم الوطني في تحرير بلادهم. يتكون العلم من 3 ألوان، هي الأسود والأبيض والأخضر، فوقها مثلث أحمر متساوي الساقين قاعدته ناحية السارية. يرمز الأسود إلى راية العقاب التي كانت راية للنبي محمد صلى الله عليه وسلم في غزواته، بينما كان اللونان الأبيض والأخضر من الشعارات التي رفعها العرب قديما. أما اللون الأحمر فهو لون راية الأشراف التقليدية. يرجع تصميم العلم الحالي إلى الشريف حسين كرمز للثورة العربية التي قادها ضد الدولة العثمانية بدعم من الإنجليز في يونيو من عام 1916. وبالرغم من مشاركة الفلسطينيين في الثورة العربية مع الشريف حسين، إلا أنه لم يسمح لهم برفع هذا العلم، لأن فلسطين كانت من نصيب الجيوش البريطانية وفقا لاتفاق تم مع الشريف حسين. في عام 1920 أعلن الانتداب البريطاني على فلسطين. فرضت الحكومة البريطانية رايتها أرضية حمراء بداخلها علم بريطانيا بمساحة كبيرة، وإلى جانبه دائرة بيضاء صغيرة مكتوب بداخلها فلسطين باللغة الإنجليزية. راية بريطانية لم تعترف بها فلسطين، فظل العلم يرفع فوق المؤسسات التابعة لحكومة الانتداب. كان من أبرز المعارضين لهذا العلم الحاج أمين الحسيني مفتي القدس في تلك الفترة، والشيخ المجاهد عز الدين القسام الذي استشهد في منتصف الثلاثينيات من القرن العشرين. في 29 من نوفمبر من عام 1947 أصدرت الجمعية العامة للأمم المتحدة قرارا بتقسيم فلسطين إلى دولتين، يهودية وفلسطينية، وتدخلت الجيوش العربية التي هزمت في الحرب، مما فرض إلحاق قطاع غزة بالإدارة المصرية. فرفرف العلم المصري في سماء القطاع في المناسبات الرسمية. أما العلم الفلسطيني فكان يرفع في المناسبات غير الرسمية حتى قيام ثورة يوليو من عام 1952، وبعدها تم رفع العلمين المصري والفلسطيني جنبا إلى جنب، إلى أن جاء الاحتلال الإسرائيلي فأطاح بالعلمين في حرب عام 1967. في عام 1964 تأسست منظمة التحرير الفلسطينية بقيادة أحمد الشقيري، ونصت المادة 27 من الميثاق الفلسطيني على أن يكون للمنظمة علم وقسم ونشيد، وقد تم التأكيد على استخدام العلم القديم علما شرعيا لفلسطين. أما النشيد فقد قام بتأليفه الشاعر الفلسطيني إبراهيم طوقان. وقد حاولت الحكومات الإسرائيلية المتعاقبة طمس هوية العلم الفلسطيني منذ اندلاع انتفاضة الأقصى الأولى عام 1988، وقد تم حظر رفع العلم في كثير من المدن المحتلة. خلال هذه الفترة قفزت إلى الساحة الفلسطينية العديد من الأعلام والرايات التي تعبر عن فصائل وتيارات فلسطينية مختلفة، لكي تتكاتف هذه التيارات في مواجهة العدوان المتواصل في أغلب الأحيان، ولكي تتناحر فيما بينها في أحيان أخرى. لكن ظل العلم الفلسطيني يحتفظ بمكانته لدى كل فصيل. في عام 2008 رفع الفلسطينيون علمهم لأول مرة في الضفة الغربية باستاد فيصل الحسيني عقب افتتاحه في حدث رياضي فريد من نوعه. وقد قام شباب فلسطينيون بتصميم علم فلسطيني هو الأكبر من حيث المساحة عالميا، حيث بلغ 27 ألف متر مربع، تحت شعار علم أكبر لوطن أغلى. لقد كشفت الحرب الأخيرة على غزة عميق الحب الذي تكنه الشعوب العربية بل والأجنبية للعلم الفلسطيني، إذ تم رفع العلم الفلسطيني
في كل مكان خارج فلسطين. لون وقطعة قماش وهواء يمرر حكاية ترفرف في سماء وطن. حكايته هي حكاية علم.